انت دلوقتي داخل على كليبزو، القعدة بتاعت الناس التقيلة اللي بتحب تتفرج على فيلم كامل وهي رايقة بكوباية شاي ومزاج عالي. هنا بنختصر لك الحكاية من غير ما نبوظها، ونقدم لك اللحظة اللي بخلي قلبك يدق وتقول الله، دي مش قناة، دي حكاية معمولة للعيار التقيل. زي ما بيقول عيسى الوزان، يلا بينا. عشان تفهم وما تتلخبطش، اللي هيهاجموا دلوقتي روسيين عملوا صفقة مع ستيوارت زوج لينور طليقة براين، وخسبت الصفقة وجم عشان يرجعوا فلوسهم، لكن النهاية هتصدمك. بيبدأ الفيلم براجل اسمه كلارنس بيدور على دفتر الشيكات بتاعه، ومراته كلير اللي جوه الحمام بتحط ميك اب بتقول له انه تحت، وهو بيدور عليه فعلا بيلاقي شوية رجالة بيهددوه وبيجبروه يقول لمراته انه نازل يتمشى بالكلب. واول ما بينزل الزعيم بتاعهم اسمه ماكسيم بيرميه في شنطة العربية كأنه كلب حرفيا، وبياخدوه على الشركة اللي شغال فيها، وهناك بيلاقي واحد قاعد على كرسي اسمه مالينوف بيبدأ يتكلم معاه وبيقول له ان مديره عليه فلوس كتير، وبما انه المحاسب فهو عايز الفلوس حالا. بيجبره يفتح الخزنة لكنها تطلع فاضية، فمالينوف بيدفع كلارنس جوه الخزنة وبيسجل رسالة صوتية لمديره وبيقول له انه سايب له هدية، وبعدين بيغشوا بالرصاص. تاني يوم بنشوف براين بيشتري دبدوب ضخم لكيم بمناسبة عيد ميلادها وبيهنيها بعيد ميلادها بدري، بيديها الهدية وكيم بتقول له أنا كبرت على الدباديب. بيخش عليهم جيمي شريك كيم وبيسلم عليهم وبيهزر إن كيم وأبوها بيحبوا بعض كتير، بس كيم شكلها متلخبطة خصوصا بعد ما عرفنا إنها حامل ومش عايزة أبوها يعرف، فبراين بيقرر يروح يبدل الهدية بحاجة تانية. وهو ماشي بتكلمه لينور وبتضحك على فشل اختياره في الهدية، وبيتكلموا عن إن بنتهم كبرت بجد. في نفس الليلة براين بيحضر العشاء، وفجأة لينور بتيجي وهي متوترة جدا وبتقول له إن هي وستيوارت جربوا يرجعوا لبعض بس مفيش فايدة، وبتلمح إنها بقت مهتمة بحد تاني. براين مش عايز يدخل في النص، فبيديها مفتاح بيته لو حبت تبعد شوية، خصوصا إنه مسافر كمان كام يوم. وهي ماشية بتوقع الشال بتاعها وما تعرفش إنه وقع منها. تاني يوم الصبح براين مع أصحابه في الجولف وبيعرضوا عليه شغلانة ل4 أشخاص مدتها شهر، بس هو مش متحمس خالص. ساعتها بتكلمه كيم وبتقول له إنها عايزاه ضروري، وبيتقابلوا فورا. كيم عايزة تاخد رأي أبوها في موضوع الحمل بس مش قادرة تقول له صراحة، فبتغير الموضوع بسرعة وبتتكلم عن تبني كلب صغير. براين شايف إن دي فكرة مش مناسبة دلوقتي وبيقولها إنها مش جاهزة تتحمل المسؤولية. في نفس الليلة ستيوارت بيجي يزور براين وبيطلب يتكلم معاه، وهو في البيت بيشوف شال لينور مرمي على الكنبة وده بيخليه يشك. ستيوارت بيقول له إنه علشان علاقته بلينور تكمل لازم براين يبعد تماما. براين بيطمنه إن مفيش حاجة بينه وبين لينور، لكن ستيوارت مش بيصدقه وبيطلب منه إنه ما يكونش أي تواصل تاني بينهم، وبراين بيوافق. تاني يوم الصبح براين بيجري في الشارع، ولما بيرجع البيت بيلقى رسالة من لينور بتقول له إنها عايزاه ضروري وبتطلب منه يجيب لها دونت. وهو طالع يجيبهم ماكسيم بيراقبه من الناحية التانية للشارع. براين بيرجع بالدونت وبيلاقي عربية لينور قدام البيت، بيدخل يلاقي سكينة مرمية على الأرض وكلها دم، وقلبه بيتكسر وهو بيكتشف إن لينور مقتولة على السرير، مفيش نبض، ميتة. الشرطة بتدخل فجأة وبتحاول تقبض عليه معتقدين إن هو القاتل، بس بدل ما يسلم نفسه براين بيضرب الضباط وبيخطف سلاح واحد فيهم وبيهرب. والشرطة بتبدأ مطاردة جامدة جدا، وبراين بيطير فوق أسوار ومباني حتى لما اتضرب عليه نار موقفش، وبيستخبى في جراج بيت عشوائي. وفي لحظة عبقرية بيكشف عن مخبأ سري هو اللي عامله وبيتزحلق لجوه المجاري. الشرطة بتفقد أثره وهو قاعد لوحده وسط القذارة، لكن مش فارقة معاه، قلبه مكسور بعد ما خسر حب حياته، الست اللي شاركته كل حاجة. بعد شوية كيم بتستقبل مكالمة من أبوها وبيقول لها إن لينور اتقتلت في شقته وإن في حد بيحاول يلفق له التهمة. بيطلب منها ما تفقش في أي حد وبيقفل قبل ما تلحق تقول له إنها حامل. في مسرح الجريمة المحقق فرانك دوتلر بيبص على أداة القتل والدم في البيت، وبيوصل له خبر إن صحفية مجهول بلغ عن واحدة كانت بتصرخ وهي بتاكل دونت. المحقق بيلاحظ إن الدونت لسه سخن، يعني الجريمة حصلت من وقت قريب. براين بيتكلم سام بسرعة وبيسأله لو الكود لسه شغال وبيوصل له تأكيد. فرانك مش قادر يستوعب إزاي براين اختفى فجأة،
ولما بيحرك العربية في الجراج بيكتشف الفتحة اللي هرب منها. وفي نفس الوقت براين بيتوجه لمخزن وبيفتح باب سري بيروح لمخبأ كان مجهزه مع أصحابه من زمان. بياخد سلاحه وبيبدأ تجهيز نفسه علشان يجيب حق لينور. فرانك بيروح يتكلم مع ستيوارت، وكيم بتخرج من أوضة والدتها منهارة وبتطلب من فرانك يسيبها دلوقتي. فرانك بيحترم رغبتها وبيطلب من جارسيا يفضي الأوضة. كيم بتنهار وبتصر إن براين مستحيل يكون هو اللي عمل كده، وبتقول لستيوارت ابعد عن الموضوع. فرانك بيسمع منها إن براين كان بيحب لينور بجد وبتسيبه وتبعد. ستيوارت بيحكي للمحقق عن اللي حصل في باريس واسطنبول، ورغم إنه مش عارف كل التفاصيل بس واضح إن حياة براين محاطة بخطر دايم. وفي الوقت ده براين بيقدر يتسلل للمشرحة مع إن الشرطة بره، وبيخرج جثة لينور يبص عليها وهو مش مصدق. بياخد خصلة من شعرها ويرجعها مكانها. فرانك بيقول لفريقه إن براين شبح، دخل الجيش عنده 21 سنة والتحق بالقوات الخاصة عنده 23، وبعد كده اختفى تماما. وبيقول لهم إن أحسن طريقة للقبض عليه هي مراقبة بنته. كمان بيطلب تحميل إحداثيات GPS بتاعت براين ولينور، بس براين بيكون أسرع، بيتسلل لعربية لينور وبيسحب منها بيانات الموقع. جارسيا وزميله بيقربوا من العربية، لكن براين بيخلص التحميل وبيهرب في آخر لحظة. براين بيرجع لمقره المؤقت وبيراجع الأماكن اللي كانت لينور فيها آخر فترة، وبيلاحظ مكان غريب. بيروح محطة بنزين بعيدة شوية ويدعي إنه ضابط وبيطلب معلومات، لكن الموظفة مش عندها حاجة. بيدخل لموظف تاني وبيطلب يشوف تسجيلات الكاميرات، وأثناء ما هو بيتفرج الشرطة بتوصل له، لكنه في نفس الوقت بيشوف لينور على الكاميرا. الشرطة بتسأل نفس الموظفة عن لينور، لكنها بتقول إنها قالت لهم قبل كده، وبيكتشفوا إن براين متنكر في زي ضابط وبيهجموا عليه علشان يقبضوا عليه. لكن براين وهو بيتقبض عليه بيلمح وشم على إيد واحد من الخاطفين، وده بيثبت له إنها اتخطفت فعلا، وبيستسلم للضباط وهم بيخرجوه مكبل بالأصفاد. فرانك بيتبلغ بالخبر وبيكلم جارسيا مرعوب وبيقول له إن براين سلم نفسه عن قصد. بيؤمر الشرطة توقف العربيات فورا، لكنهم بيستهزئوا بيه ومش بيسمعوا. براين في هدوء بيفك الأصفاد وبيجرد الضباط من أسلحتهم، بيحدف واحد بره العربية ويهدد التاني إنه يسوق بسرعة، وبيسوق بالعكس وبيتسبب في حوادث. جارسيا ورجالته بيحاولوا يوقفوه، لكن عربية بتخبط براين فبيجبر الضابط إنه يكمل السواقة، وفي الآخر بيوقف العربية ويطرد الضابط ويسحب بيانات من كمبيوتر الشرطة. فرانك بيكون في طيارة هليكوبتر وبيسمع نداء عن مطاردة براين. الشرطة بتحاول تحاصره، لكن سواقة براين خرافية، بيعمل حواجز وهمية وبيوقف في جراج وبيرجع بالعربية لحد ما تقع في مصعد. العربية بتنفجر وتدمر جزء من المبنى. فرانك بيتفاجئ بمكالمة من براين اللي بيقول له دلوقتي عرفت أنا أقدر أعمل إيه، أنا بريء وعايز يومين بس أثبت لك. بعدها بيرمي التليفون وبيمشي. فرانك بيراجع تسجيلات الكاميرات مع غارسيا وبيكتشف إن في رجال خطفوا لينور، لكن براين سبقهم وبيكون معاه ضيف في مقره، سام، اللي بياخد منه كل بيانات الشرطة عن لينور وخصلة من شعرها لتحليلها في جنازة لينور. فرانك بيراقب الجنازة من عربية المراقبة وبيسمع الناس بيواسوا كيم. سام بيعمل تشويش على الصوت وبيقول لكيم إن أبوها هيتواصل معاها ويقول لها تتعامل عادي. كيم بتحس إن أبوها بيراقبها من كاميرا مخفية فبتبعت له بوسة. فرانك بينزل من العربية علشان يشوفها بنفسه. في البيت كيم بتتضايق من وجود الشرطة وبتزعق لستيوارت وبتقول له إنه في آخر سنتين ما عملش حاجة للينور غير الحزن، وبتمشي وتروح الجامعة. كيم بتروح الجامعة كالعادة وبتقول لجارسيا يبطل يراقبها. بتدخل محطة البنزين اللي بتعدي عليها دايما وبتلاقي رسالة من أبوها على زجاجة مشروب، بتشربها وبتكمل طريقها كالعادة. في الجامعة جارسيا بيتصنت على كيم من خلال جهاز تنصت حطه عليها، وفجأة بتقول لصاحبتها إنها حاسة إنها هتتخير وبتجري على الحمام. جارسيا على طول بينزل من العربية وبيجري وراها، وفي نفس الوقت فرانك بيسأل صاحب المحطة عن كيم وإنها تيجي هنا كل يوم. بيطلع بره ويدور في الزبالة وبيلاقي الكوب اللي كيم شربت منه، وعلى طول بيبلغ جارسيا إن الدعم جاي. في الحمام كيم بتتفاجر بأبوها مستنيها هناك
وبيستخبى وبيفك جهاز التنصت من عليها. بيحضنها وهي بتعيط وبتقول له إنها حامل. الخبر ده بيهز براين. أكتر من 1000 راجل بيطاردوه. فرانك بيوصل ومعاه فرقة كبيرة وبيهاجموا على الحمام. كيم بتحذر أبوها وبتقول له إن ستيوارت تصرفاته غريبة الأيام دي. براين بيرجع جهاز التنصت مكانه على كيم، وساعتها جارسيا بيهجم على الحمام ويدور في كل الكباين، بس بيلاقي كيم لوحدها. وهم بيلاحقوه براين بيقابل شرطية ويضربه، بس فرانك والفرقة بيشوفوه. بيولع حريقة صغيرة وبيشغل نظام المية، وده بيساعده يهرب وسط الزحمة. بياخد كيم ويحطها في أوضة. فرانك بيبدأ يحقق معاها، وكيم بتأكد له إن أبوها بريء وبترجع له جهاز التنصت وبتطلب تروح البيت. في مقر ستيوارت بيقول لرجالته إن الوقت جه يروحوا ماليبو، لأن هو الشخص اللي مالينوف بيدور عليه. براين وهو ماشي بالعربية حد بيراقبه، بس فجأة يخبطه من ورا جامد والعربية بتتقلب كذا مرة. ماكسيم بيظهر وبيقذف قنبلة علشان يخلص على براين، بس زي ما دايما بيقللوا من قوته. براين بيخطف عربية من اللي ماشية وبيتكلم مع السواق شوية لحد ما بيشوف العربية اللي خبطته وبيقرر يعرف مين وراها. بيدخل محل خمور وبيواجه المهاجمين اللي فيه، حتى لما بيطلعوا عليه سلاح بيغلبهم بإيده ورجله وكل حاجة حواليه. بياخد مسدس. ماكسيم بيستخدم المراية علشان يضرب عليه نار، وبراين بيرد الضرب. الاتنين بينزلوا لتحت وبيدخلوا في قتال عنيف. ماكسيم مش سهل، لكن براين بيغلبه في الآخر. وبيسألوه مين اللي بعتك؟ ماكسيم بيرفض يتكلم وبيفضل الموت على الاعتراف. ستيوارت بيجيله خبر إن أصحابه وصلوا، فبيفتكر إنهم ماكسيم ورجالته. بيسيبهم يدخلوا، لكنه بيتفاجئ بضربة بتخليه يفقد وعيه. بيفوق يلاقي براين واقف فوق راسه وبيدفعه على الأرض وهو ناوي يطلع منه الحقيقة. ستيوارت بيقول إنه مش فاهم حاجة وبيسأله هو الروس كانوا بيتابعوني عشان شغالين معاك. براين بيكمل ضغط وستيوارت ينكر ويحاول يرمي التهمة على براين ويقولوا إنه السبب في موت لينور، بس براين بيرجع يسأله تاني أنت مخبي إيه؟ وفي الآخر ستيوارت يعترف، بيقول إنه مديون لمالينوف وكان عارف إن لينور بتشوف براين من وراه، فسكت ولا بلغ الشرطة. براين يسأله طب ليه مالينوف بيطاردني؟ ستيوارت يرد أنا خوفتهم باسمك، قلت لهم إنك واحد من رجالتي. براين يسكته بسرعة ويقول له كده كده هم جايين على كيم دلوقتي. كيم قاعدة لوحدها في أوضتها، وسام بيصوب سلاحه على ضابط، وفريق براين القديم بيبدأ التحرك. براين بيقتحم البيت وبيوقع 2 من الحراس، والتالت ما بياخدش وقت. كيم بتشوف أبوها وبيقول لها تجهز تمشي. كل الفريق بينسحب، وفي الوقت ده فرانك بيقعد يشرح لفريقه عن أصحاب براين القدامى. كلهم اختفوا في أوائل العشرينات بعد ما خدموا في البحرية أو القوات الخاصة، وكل واحد كان خبير يا إما في المتفجرات أو في الاتصالات. الحاجة الوحيدة اللي بتربطهم ببعض هي شركة اسمها Private Security International. وبيحطوا فيديو موت ماكسيم على الشاشة، وبيقول فرانك إن ماكسيم رفض يتكلم، وده بيأكد إن في حاجة كبيرة ورا الموضوع، وبيؤمر بإحضار أي واحد من ال4 شباب دول، لأنهم أكيد عارفين حاجة هم مش عارفينها. في مكانهم السري الفريق كله قاعد ومعاهم ستيوارت وكيم. الكل متفق إن عشان كيم تكون بأمان مالينوف لازم يتصفى. ستيوارت بيحكي ليهم كل اللي يعرفوا عن مالينوف. بيقول إنه خدم في الجيش الروسي وكان من القوات الخاصة، ولما الاتحاد السوفيتي وقع بقى مطلوب جدا واندمج في شغل المعدات التقيلة وكسب كتير لحد ما صفقة باظت. كيم بتسقط عصبها وبتزعق في ستيوارت وبتقول له إنه السبب في موت أمها، وبتقول له إنها عايزة تقتله. براين بيهديها وبيقول لستيوارت يتصل بمالينوف ويشط المكالمة على السبيكر. مالينوف بيرد وستيوارت بيقول له إن الفلوس جاهزة. مالينوف يطلب يقابله في البنت هاوس بتاعه خلال ساعة، وستيوارت بيقول لهم إنه عنده أسانسير خاص وحرسين وفي فوق 3 حراس كمان، وبعد بابين وراهم شقته. سام بيركن في الجراج، وستيوارت وبراين بينزلوا ويدخلوا عربية الفان. فرانك بيتصل بستيوارت صدفة وبيقول له براين خطف كيم. ستيوارت بيمثل إنه مصدوم وبيقول له إنه في ماليبو وهيحتاج ساعة ليرجع. فرانك يقفل السكة ويقول لجارسيا يتبع موقع ستيوارت، وبيكون عندهم نص ساعة بس قبل ما الشرطة توصل. براين يبص لكيم ويقول لها أنا آسف تاني بس دي النهاية. فرانك يوصل له مكالمة من واحد من عملائه
وبيقول له إن ستيوارت ولينور عاملين بوليس التأمين على حياتهم ب 12 مليون دولار لكل واحد. براين بيخترق نظام الكاميرات وبيفصل البث المباشر وبيخلص على الحراسات اللي بره، وستيوارت يرجع للقاعدة والفريق يعطل كل الكاميرات. براين يطبخ خطة ويطلع فوق يصفي 3 حراس هناك. الرجالة بتحاول ترد، لكن براين شبح مش بيتجاب بسهولة. حتى وهو بيتضرب بأسلحة تقيلة مش بيفرق معاه، بيزحف لحد ما يوصل أوضة مالينوف، وأول ما يدخل مالينوف يضرب عليه نار من فوق، بيرمي عليه مئات الطلقات. براين بيستنى اللحظة الصح وبيخلي مالينوف في موقف صعب، بس الراجل لسه بيرش نار. براين بيقع على الأرض ومالينوف بيقوم عليه، يخنقه يوقعه ويضربه بمسدس، وبعدين بيصوب عليه، بس براين بيقوم وياخد مسدسه ويقتل مالينوف. بس وهو بيموت مالينوف بيضحك ويقول له ستيوارت ضحك علينا كلنا، هو اللي مأجرني أقتل لينور وبعدها أنت، ولو فشلت يبعتك تقتلني. وبيكمل يقول لينور كانت شغله بس، خد حقك واقتلني. لكن براين بيرفض وبيسيبه ويمشي. كيم تكتشف من بيانات الشرطة إن حد استخدم موبايل براين عشان يلفق له تهمة قتل لينور. ستيوارت يشوف اللي بيحصل، يضرب سام وياخد كيم رهينة. شرطة تقتحم المكان وتلاقي سام مصاب لكن عايش. الأسانسير بينزل، الكل بيصوب سلاحه لكنه فاضي ويكملوا يطلعوا. براين مستخبي جوه عمود الأسانسير يشوف الجثث ويلاحظ إن سام لسه حي. يخطف عربية ويبدأ يربط الأحداث ويكتشف إن اللي استخدم تليفونه يوم ما راح له كان ستيوارت. براين يتبع موبايل كيم ويخرج من الجراج، وستيوارت بيجهز طيارة خاصة. فرانك يلاقي مكان البورش اللي براين خطفها وبيتصل بيه. براين بيرد وفرانك يقول له أنا فهمت كل حاجة، كل ده عشان بوليسات التأمين. براين يأكد ستيوارت مأجر الروس يقتلوا لينور وبعدين أنا، ومش هيوقف لحد ما يخلص على كيم كمان. براين يوصل المطار، كيم بتتسحب على الطيارة وبراين يطير بالبورش من غير تفكير. ستيوارت يشوفه جاي عليه ومش مصدق. براين يخبط في عجلة الطيارة ويوقفها من الإقلاع. ستيوارت يشهر سلاحه على كيم يستخدمها كرهينة. براين يصوب صح ويشرح له كل اللي حصل، يخبطه برجليه وبمنتهى القرف يصوب عليه المسدس. وبراين بيفكر يقتله، بس في الآخر يسكت ويقول له بمحامي شاطر هتخرج من السجن بعد كام سنة، واحنا الاتنين عارفين ايه هيحصل بعد كده. ويضربه بوكس يخليه يغمى عليه ويحضن بنته من تاني. براين مرهق، الشرطة تاخده على المقر وفرانك يقول له انت عارف من الأول انك بريء. بيقول له ان الدونت كانت لسه سخنة والرسائل والتوقيت مش راكبين وكل حاجة كانت باينة. براين يشكره ويسيب المكان وفرانك يقفل ملف براين. براين يرجع للحتة اللي دايما بيرتاح فيها وبيقول لكيم وجيمي أنا فرحان جدا ليكو وهكون دايما معاكو. كيم تحزن قلوب الكل وتقول كنا بنتكلم، ولو طلعت بنت عايزين نسميها على اسم ماما. وبكده ينتهي الجزء الأخير من سلسلة أفلام تيكن.